استاذ جميل انت هون؟ اهلين بوسينة، بس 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 بوسينة. انا رايحة اغير اواعيي بالحمام. بالحمام؟ ولي بالحمام؟ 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 قالت بالحمام. صباح الخير. شو جابك انت؟ جيت انا والانسه بوسينة. يعني جاي معها؟ ايه. الله لا يوفقك. شو؟ ما في شيء، كنت بدي ادفك تجيب لنا كازوز. معمل كازوز مسكر. ابوك يا الكازوز، الكازوز قال. شلون بدنا نقرد فوق؟ يلا جيبوا لنا هالسيبه بدنا ننظف الحيطان. انا ما بقدر احمل شيء، انا معي ديسك. ها؟ بطلع على الحيطان تنظف السيبه. تعملوا لي ابو كيروز، انت منين اجاك ال disc؟ لانك متجوز ولا عندك satellite؟ هلا انت مسألة هي القعدة كل يوم فوق الجريدة طوال النهار عم حل الكلمات المتقاطعه. ماشي الحال. ابو كيروز، انت ليش لهلا ما تجوزت؟ الا تمروه على قولة اليوم وعلى قولة بكره سفينة بلا جواز. تعال معي، تعال حقني. تعال تعال تعال. خذ حل الكلمات المتقاطعة. شو؟ لك عود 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 وحل. انا بعمري ما حصلت على كنز مثل هالكنز هذا، شو هالصيدة هي؟